Noir وال vert هاي bleu وال noir، والاخر هذا اللي فيه العرق درتي له الحزام دوك. ها ها ما تجيوش هنا، حبسوا لهي. ها عندكم بنات تبانوا، ما تجيوش. ثم ما تبانيش. ما تبانيش، ما نوصلكش لثم. بصح هكذا من هاك يعني تشوف، ما نمشي نشوف فيها روحي. خرشي خرشي اختي، روحي من هيت. السلام ورحمة. حطيهم ايا حطي عليه دوك. حطي عليك ما كاين. شنو عندك؟ Normalement هذه اللي راهي طايره صح. يتحدوهم برك، يتحدوا يبين. هيا سلام سلام البنات، هيا طلعوا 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 معانا. سلام البنات، بارطاجيو لنا ال live هكذا اللي ما شافتوش تشوفوا، شوفوا باش ما تلحقوش retard، ما تقولوليش رانا ما شفناش ولحقنا retard وجيتوا لوموتونا لهنا، لمتوني لهنا قلتوا لي ما طلعناش ال live. انا اسيد درتو لكم في وقت هايل، يعني ولادكم ما راحوا يقراو، ثم انتم راكم قاعدين مقيلين. هيا ماذا بكم ال partage وال partage وال partage. هيا بلا ما نظل نهضر، هيا حبايبنا، هيا طلعوا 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 طلعوا. ام ساجدة اسيل كامل اللي راكم لهنا مشرفيني bien sûr في la page تاعي، مرحبا بكم كامل. هيا طلعوا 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 البنات، طلعوا هيا طلعونا live bien هذا باش نزيد نعطي لكم حوايج ال solde اللي قعدونا فيهم حبات. Bien sûr ما نعطيناهمش هذاك النهارات، قلت لكم تكوبا live، واللي جاو لهنا وما لحقوش بال solde يقولنا نقول لهم سامحونا الله غالب. واللي عيطوا لي قالوا لي ما هزيتيش، parce que صدقوني والله غير كان غاشي عظيم، غير كان الغاشي للباب. واللي جاو يعني على 7 خلاص كلش، يعني على 7 ال solde كامل طار. الحبات اللي ما لحقتش ونعتهم لكم وتكوبا لي live، هاني كي قعدت اليوم زدت درتهم لكم live معاهم la robe، la belle robe هذه اللي راني لابستها، une robe magnifique، يعني فيها L وال XL. المهم فيها واحد السيريات ولا سما. ماذا بكم اللي راهي m'intéressée تجي، ماشي تخلي للعشوه ولا الغدوه وتقول لي جيت ولحقت retard. والله كاينين حتى اللي قالوا لي بكينا على هاد الجلابات. الله غالب، انا ماذا بيا نجيب لكم conteneur كامل نحطوا لكم له وتلبسوا كامل وتفرحوا كامل وتدعيوا لي كامل. هيا max de partage البنات. هيا عبد السميع شكرا ربي يخليك. هيا max de partage البنات. ساجدة ساجدة ديما حاضره بقوة ثانية، ربي يحفظك حبيبتي. ام هذه سلعه ومعامله ما شاء الله، شكرا. عايشك حبيبتي merci. Bien sûr المعاملة هنا في امبراطورية سيليا قبل البيع، même البنات اللي راهم عندي ثاني ما شاء الله ظرافه وكلام طيب وكل شيء، يعني هزوا التقاليد تاوعي راهم مطبقينها على انفسهم. توته تهبلي الله يبارك، شكرا حبيبتي عينك اللي مليح. هيا max de partage البنات، طلعوا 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 خاكم مقيلين، هيا وهازين البورطابلات باينين. روبا شاهد اهلا وسهلا حبيبتي مرحبا بك. هاي معاكم شونا، هاي شونا راهي معاكم في les commentaires، بالك شي يخرجوا كشما les commentaires اللي يغلطوا، راهي ما تباردوني لكمش. روعه انا فن من ورقله، اهلين حبيبتي. اهلا حبيبتي، وكامل عرب الصحراء اللي راهم يتعاملوا معايا نقول لهم شكرا يعني على الثقة، وشكرا على les commentaires الزينة اللي راكم تبعثوا لي فيهم كي توصلكم سلعتكم. والحمد لله راهي سيرتنا غالبه على قيمة التجارة تاعنا وعلى سلعتنا. البنات اليوم نديروا غير live خفيف هكذا، live خفيف البنات باش ما يتقطعش وما نزيدوش نمرضوا كما هذيك النهارات وتكوبا ونص الناس ما لحقتش، وحنا ثاني نص تقريبا كرتونة ما حطيناهاش parce que لا تقطع ال live الله غالب. ال signal ماذا بكم نتوما بال partage وما عليهم بال signal، ونشوفوا شكون اللي يغلب خوه. هيا max de partage البنات. سبحان الله تقول صوت سيليا. Bien sûr خواتات واش طامعه. هيا بدي لهم السنة يطلعوا شلون ما طلعوليش bien، انا كما يطلعوش bien نحبس نهضر شوية باك ونكوبي ال live، واحد ما يلحق بال solde. واللي جاوني beaucoup plus عرب قسنطينه راهم كانوا حاضرين معايا بقوة. يعني قسنطينه كامل جات، الحمد لله، اللهم زيد وبارك، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، نحمدوه ونشكروه. و bien sûr toujours السلعة الزينة في امبراطورية سيليا. والبوتيك تاعنا اللي ما تعرفوش راهي تعرفوه، bien sûr راه جاي في دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر en face ال cosmétique حليم. اللي ما عرفتش bien sûr تعيط لي في التليفون نديريجي، حتى وما هزيتش نقول لكم ونعاود لكم. اذا كنت لاتية هنا مع الغاشي ولا مع les clients اللي ما هزيتش عليها تكرر المكالمة بعد نص ساعه، بعد ربع ساعه، بعد يا surtout لي m'intéressés. واللي ما هزيتش عليها الله غالب، سامحوني سامحوني. surtout تاع la livraison قالوا لي بعتي غير العرب سطيف، حنا la livraison ما حبيتيش تدزينا ال solde، الله غالب. والله يا البنات غير غمونا، يعني كون كنت نصور لكم غير رجلين تشوفوا كيفاه كان الغاشي حاضر بقوه، parce que دزيت لكم à l'avance قلت لكم بلي راح ندير برومو، وراهم على بالهم les promos تاوعي كيف راح يكونوا تحت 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 السعر تاعهم في تركيا. والحمد لله انا ماذا بيا نرضيكم برك، هذا هو ال problème تاعي. ما عم باليش باش نرضي les clients تاوعي نحط شوية قل السوم باش الناس كامل تلبس من بوتيك سيليا. وراح نبدا لكم على بركة الله. اول حاجة راح نبدا لكم بها هي la robe اللي راني لابستها، bien sûr راهي دير في المحلات كاملة 1200، انا عندي راهي 800. هذه راهي 800 الف البنات، collection جديدة هاي 800 الف، راهي مازالت تدور في تركيا بقوه. فيها les couleurs، فيها le vert اللي راني لابساتو وفيها la noire. تفضلوا مدام، مرحبا بكم، اهلا وسهلا، تفضل. هذه راهي ال XL، ال XL راهي تلبسني انا، ها راني نلبس 48 50 راهي جاتني، يعني حاجة magnifique، قطيفتها تركيه ما شاء الله، la qualité هي اللي تهدر. مش راح تلقاوها بالسومه هذه. ماشي راح تلقاو فيها، راهي تباع 1280 partout. تاع خرجه، تاع مناسبه، تاع قهوه. تاع غادي تلبسيها في la saison هذه، la saison الجايه، يعني قطيفتها راهي خفيفة وما شاء الله. هذه دارت 800، يعني قلت لكم برا راهي 1280، واللي لقاتها قل من هكذا تجي نعطي لها انا تاعي باطل باطل يا مواطن عند سيليا. لين هاني اقعدي معنا دوك تعرفي انا بدينا ال solde. جلابه تاع 600 اللي دارت ضجه، هانا هاي كاينه منها شوية، ماشي quantité كبيرة البنات، la quantité كبيرة كل تاع البارح، هادو اللي كما تقطع ال live وما نعتهمش، راني زاد درت لكم عليهم. راكم تشوفوا هكذا البنات. و bien sûr اللي راهي m'intéressée surtout هنا في سطيف وضواحيها، يعني ماذا بها تجي parce que la livraison راهي ما كانش في سطيف. البنات يعني بارطاجيو ال live باه ما يتبلوكيش او بدا يبلوكي. pardon. هذا الروبه ثاني راهي 600، ها فيها 3 couleurs البنات، فيها 3 couleurs وفيها les tailles. هما كي قريبه بزاف من بين. صح شوف هام les couleurs تاعها، فيها les couleurs وفيها les tailles. دارت 600 الف البنات، راهي بلا manches يعني تاع هذا الوقت. bien sûr surtout العرايس beaucoup plus. نقول لكم ونعاود لكم toujours نحب ندير هاد les promos العرايس. فيها ال rose وال bleu وال vert وال vert، ها les tailles من 40 ل 52 يلبسوا حتى 54. وراهي لباسه نور القلم، كاين les coupons toutes les modèles toutes les couleurs. وراني مديرت لهم، نحيت منهم 400 الف les coupons، يعني اللي كانوا يديروا 32 راهم 28 و 28 ماشي كي دزي لي انا نقول لك 28 تقولي لي 280 المتر، مادام كش ما حاجة راهي جاية من دبي 280. دبي دوكا راهي سكرت، السما اللي راهي عنده سلعه دبي ولا عنده سلعه التركي يستحفظ بها، راهي كما الدواء. هاد la robe de soirée راهي promotion البنات، هذه اللي راهي دير 22 برا، انا عندي راهي دارت 1280. ها زيدي نعطي لي الموديل الاخر تاع la robe de soirée les promos. شوفوا هذه ام انس، رانا نحطوا بشوية كل يومين 3 ايام نحطوا، كل يوم نحطوا. الله غالب البنات على واش قدرنا، يعني ما نقدروش نحطوا السلعة كاملة. و les manteaux اللي راكم دزولي عليهم plutôt اصبروني هذه السمانه بربي ان شاء الله نحطهم لكم، لا ماشي غدوه غير غدوه باذن الله ان شاء الله قبل الجمعة تكون la collection تاع les manteaux محطوطة. راني قلت لكم شوي شوي برك على جال ال signal البنات، وهيا بارطاجيونا باش ما يسينياليوليش، باش ما نحبش على النص. ام ساجدة كثري les commentaires برك الشتا. واش بها؟ بلوكيوهم. بلوكيوك ام ساجدة، معليش على بالهم بلي حبيبتنا ونعزوك وتعزينا وعلى بالك بقيمتنا واش نكونوا، c'est pour ça بلوكيوك. هذه ثاني راهي promotion البنات، 1280. هذه في تركيا ماشي السعر تاعها هكا. هذه راهي دير 22 حتى 24 برا. انا عندي راهي 1280 البنات، سواغي مطرطق جديد راهو 1280. شوف bien sûr sans oublier la bonne qualité في امبراطورية سيليا. ها شوف القطيفه تاعها كيفاه ما شاء الله. تفضلي مرحبا بك. شوف هيا max de partage البنات، شونا راهي عيانه مسكينه وراهي معاكم. هيا partagez لها ال live في خاطر. هاي البنات. شوفوا جلابه ثاني تركيه، ها هذه 700 البنات، فيها les tailles وفيها la couleur verte، في belle couleur هذه. انا pour moi belle couleur. شوفوا les détails تاعها، راني نعطيكم les détails بشوي. هذه راهي 700 البنات. شوف البنات كتبوا les commentaires باش ما يتقطعش ال live، باش ما يتقطعش ال live. هيا commentez bien البنات، هيا كل وحده ت commenter وت partager. هاي و toujours نقول لكم ونعاود لكم، اللي تحب سيليا وامبراطوريه سيليا، كل وحده تحبني باك ت partager لي 100، c'est déjà pas mal. يقولوا ما يجيوش من ما تبانيش اختي.